Good morning. How are you today, students? اليوم يا سادس راح ناخذ معكم بمادة الساينس ثيم جديد اللي هو عنا ثيم 3 لسن 2 ثيم 3 لسن 2. راح نحكي عن الدرس الثاني بثيم 3. احنا المرة الماضية نهينا معكم بثيم 1 عفوا لسن 1 حكينا عن الالكتريسيتي وحكينا عن يوزز الكتريسيتي وحكينا عن مصادرها للالكتريسيتي وحكينا شو هي عنا السيفتي رولز اوف الكتريسيتي. طيب اليوم وحلينا معكم الأسئلة. اليوم يا سادس راح نبلش معكم بدرس جديد اللي هو making sound. Open your book page 41. Making sound. We hear lots of sound everywhere. The world is full of sound. Animals make sound, machines make sound. Sounds go through the air to our ears. We have 2 ears. Elephant and rats have 2 ears. Cats and dog have 2 ears. بهاي الفقرة بحكي لك يا سادس أنه إحنا بنسمع الأصوات في كل مكان. We can hear sound everywhere. Okay. وأنه الورد ماله full of sound. العالم مليء بالأصوات. ماشي يا سادس؟ طيب هلا بحكي لك الانيمالز والماشين make sound. اوكي animals وماشين make sound. الساوند كيف بنتقلنا؟ sound go through the air to our ears. هلا انا قاعد عم بحكي بس انتوا كيف سمعتون او كيف تسجل صوتي بالتليفون؟ عن طريق الاير. هاي بدنا نحفظها، اخذناها بالعلوم انه احنا بنسمع نتيجة انتقال موجات الصوت في الهواء وبتوصل لوين؟ لدانك يا سادس. فهون sounds go through the air to our ears انه الصوت او موجات الصوت تنتقل الى ذانك عبر ايش؟ الهواء. We have 2 ears. احنا كم دان عنا يا سادس؟ 2 ears. هلا بحكي لك في عنا some animals. هدول animals okay have 2 ears اللي هم elephant rat cat dog. الرات المقصود فيها هي المصطلح الجديد جرذان. الراتس هم الجرذان. اذا الاليفانتس راتس كاتس دوغ have 2 ears. اوكي اذا بيهمني هون تعرف انه we hear sound by ears وكمان انه الساوند go through the air to our ears. اوكي يا مس؟ هون عنا some picture of machines and animals make sound. Animals and machine make sound. Now open page 42. 42 بحكي لك يا سادس انه في عنا some people cannot hear sound. They are deaf. شو يعني deaf؟ اللي هو الأطرش اللي ما بسمع. ماشي يا مس؟ فهو ايش؟ cannot hear sound. إذا الديف cannot hear sound. deaf cannot hear sound. They use hearing aids اللي هي سماعات الأذن. ماشي يا مس؟ إذا الديف cannot hear sound so he use hearing aids. He use hearing aids. When we talk we make sound. We talk with our voice box. Our voice box is in our throat. We can feel our voice box moving when we talk. هلا بقول لك هون يا سادس انه احنا بنصنع الصوت لما امتى؟ لما احنا نحكي talk. when we talk هاني قاعد بحكي مش انت سامع لي صوت. اذا we can make sound when we talk. هلا بحكي لك التوك مو بيطلع انت عندك من اشي اسمه voice box. الفويس بوكس هي الحنجرة. الحنجرة هاي الحنجرة وين موجودة؟ بحلقك. هلا يا مس بحكي لك حط ايدك على رقبتك تحت وجهك بالضبط. حط ايدك على حلقك او على رقبتك. هلا احكي، مش بتحس في اشي بيهتز او اشي بيتحرك برقبتك؟ طيب بحكي لك هذا الاشي اللي بيهتز او بيتحرك لما تحط ايدك على رقبتك وانت بتحكي هي عبارة عن الفويس بوكس الموجود عندنا وين؟ بالثروت. الحنجرة بتتحرك واحنا بنحكي، عشان هيك بنحس باهتزازات بالحلق او برقبتنا اثناء الكلام when we talk. واضحة يا سادس؟ We can make high sound when we shout. We can make low sound when we whisper. Sounds are made when something moves. When the wind blows the trees, they move. The trees make sound. If we shake a bell, الجرس
clapper اللي هو لسان الجرس moves. The bell makes ringing sound. If we blow into a bottle, the air inside the bottle moves fast. This make sound. نرجع نحكيهم. هلا أول فقرة بدي تفهم لي إنه في عنا إشي اسمه ديف. هذول الديف cannot hear sound. They use hearing aids. اوكي الطرش ما بسمعوا الاصوات عشان هيك بيستخدموا الهيرنج ايد سماعات الاذن. هلا بحكي لك احنا كيف بتم عندنا عمليه الكلام. بحكي لك when we talk في عنا اشي اسمه voice box اللي هي الحنجره بتصير تهتز اثناء التوك الحكي. هاي موجوده عنا وين؟ بالثروت. اذا الفويس بوكس موجوده بالثروت اللي هو الحلق. هسه بحكي لك when we shout we make high sound. لما انا بصرخ كيف بيكون صوتي يا سادس؟ عالي. طب لما أنا ويسبر همس كيف بده يكون صوتي؟ low sound. أوكي هسه بحكي لك some sound are made لما إحنا بنحرك أشياء ممكن يصدر عنا صوت. زي بحكي لك when we wind الرياح بتتحرك عبر أوراق الأشجار راح يطلع عندي صوت. أنت لما بتصير عنا حركة هواء قوية ما بتسمع صوت للأشجار صح يا سادس؟ هذا نتيجة حركة أوراق الأشجار. أوكي هلا بحكي لك البل الجرس. إذا عندك جرس جيب رجه أو هزه يا سادس. في جواته كلبر اللي هو لسان جرس. هي عندنا هذا الجرس في بتكون زي قطعة جواته ماشي يا مس. هاي القطعة جواته هي بنسميها كلبر اللي هي لسان الجرس. لما أنا بحرك الجرس when the bell move الكلبر إيش؟ move. when the bell move الكلبر move عشان هيك بيطلع عندي صوت. اوكي هلا نفس الاشي بحكي لك جيب قنينه وانفخ جواتها بوتل قنينه. جيب قنينه وانفخ جواتها يا سادس. شو راح يطلع عندي؟ راح يطلع عندي sound. اوكي نتيجة حركة الهواء داخلها. اذا we can make hair sound when move bell اوكي or shake bell اهز الجرس. we can make sound when wind blows the trees لما الرياح بتدخل على اوراق الشجر او تيجي بيناتها بيطلع لنا صوت لاوراق الشجر. كمان لما احنا ببوتل بننفخ جواتها بيطلع عندي صوت نتيجة حركة الهواء الموجود عندي داخل البوتل. واضح هيك يا سادس؟ طيب احنا هيك نهينا الجزء الاول من درس making sound. المرة القادمة ان شاء الله بنكمل بقية الدرس. See you next time.